ليه البحث هل الشامي أخو حيدر؟ يمكن لأنه أخي. أنت جوهرة يا حيدر، وأخوك الشامي حنجرته فضة. وأنا كمان حنزل أغنية قريبا، بس وصل المليون على التيك توك، سوولي follow حتعجبكن. كتير بيشبه الشامي ما شاء الله، بس أنا أحلى، صح ولا لا؟ حيدر أخو الشامي؟ ليش مستغرب؟ صوتك شبه الشامي وربنا. فمشان هيك حنزل أغنية، سوولي follow. تخيلوا أبوي طلع متزوج أمي. الحمد لله، أحسن ما تكون ابن حرام. كيف بدي أطلع من الفيديو هلأ؟ مش قادرة. اطلعي اطلعي لبرا يلا. ليش اخترت فرنسا بالذات؟ عشان تستقر فيها. تحمست، حمسوني. تليفوني فيه 1%، بدي أقول شي قبل ما شكله طفى. يلا بس شحنتي، تعالي اكتبي مرة تانية. مساء الكمون، مين يقدر يزعل العيون؟ اوف، هذا غزل جديد، أول مرة بسمعه.